اخلع يا دفعة، اخلع يا دفعة، اخلع يا ضابط، اخلع يا قاضي، اخلع يا مستشار، اخلع يا جيش، يا ضباط الجيش. هقول لكم ليه اخلع. لان اللي فيكم مكمل مع عبد الفتاح السيسي هيتم اعلانه كمؤسسة ارهابية، ككيان ارهابي قاتل للشعب المصري وبينكل بيه لصالح بايع أرض مصر. عبد الفتاح السيسي هو جاسوس للكيان. انتوا عارفين واحنا عارفين. باع تيران وصنافير، باع 1000 كيلومتر قدام تيران وصنافير بيتفاوض على راس جميلة. باع راس الحكمة، وصفقة راس الحكمة باع فيها 5 مدن ممنوع على المصريين الشراء فيها. اللي بيقول استثمار مش بيع، ممنوع علينا احنا نشتري فيها. انتوا متخيلين؟ باع المواني، باع المطارات، باع المستشفيات الحكومية، وبيبيع دلوقتي المدارس الحكومية. أي مؤسسة، أي جهة فيكو هتتعاون معاه ضد الشعب المصري وهتنكل بأبناء الشعب المصري هنعلنها منظمة إرهابية. وزارة الداخلية هنعلنها منظمة إرهابية، وزارة العدل هنعلنها منظمة إرهابية. انتوا بتوع الحكم بعد المكالمة، أنا بحذركم، أنا بحذركم. الجيش، وكيل المحتل، كفايه وساخه، كفايه وساخه، كفايه وساخه. لان انتوا كشفتوا نفسكم. انت لا اخويا ولا اخوك ولا ابن عمي ولا ابن خالتك ولا رجل امي ولا كتف امك ولا اي حاجه من الحاجات دي. انتوا عصابه مجرمه. المجند، انت مش عبد المأمور يا حبيبي، انت عبد الله. انت عبد للخالق، مش عبد للجاسوس. انت لو عبد للجاسوس يبقى جاسوس بتحميه، يبقى انت جاسوس زيه بس على صغير، برغوت صغير في عباءة الجاسوسية، وهنتعامل معاك ككيان إرهابي باغي على الوطن. هو انتوا خاطفيننا بروح امكم؟ ما يحكمش الجيش، ما يحكمش عبد الفتاح السيسي، ما يحكمش شرطته، ما تحكمش قضاء ما بعد المكالمة، ما يحكمش. فلتذهبوا إلى مزبلة التاريخ غير مأسوف عليكم. ما يحكمش مصر، ما يحكمهاش أولاد زنا أمثالكم بيبيعوها وبيقطعوها، بيبيعوا أثرها يا ولاد الحرام، وبيبيعوا أرضها، وبيقتلوا العلماء وبيقتلوا الشباب ورمينهم في غياهب الجب وفي المعتقلات. عيب عليكم، عيب عليكم. احنا هنعلنكم كشعب مصر منظمات إرهابية. احذروا، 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 احذروا من غضبة الشعب المصري. احذروا.